كانت يعني تقريبا الساعة شي 9 الصبح. قاعد أنا وأمي عم نفطر الصبح. فجأة ولا في واحد فوق راسي قال لي: أنت بسام؟ أنا ما شفتها لأمي لأنه بعد ما طلعت من السجن. أمي ماتت وأنا بالسجن. فأنا لما ضربني يعني تعذيب شديد، عم بقول ضربني ضرب كبدي كثير كان قوي، فقلت يا جدي يا عبد الله. وفجأة بإيدي بتمتد على وشي بيشيل هذا الطميش عن وشي هيك. قال لي: أنت بسام؟ يعني بلش يسب: ليش جيت لهون؟ قلت له: أنت ليش جيت لهون؟ 9 سنوات بالمدرسة بنفس الصف. هذا اللي عمله النظام بهذا المجتمع السوري. العلويين أنا برأيي هن انحشروا بالزاوية. ليش؟ لأنه رأس النظام منا وعصابة النظام منا. الشغلة الوحيدة اللي عاملة معي من سوريا هي الدفاتر اللي طلعتها من السجن. أنا اسمي بسام يوسف. أنا من مواليد دمشق 1961. قريتنا اللي هي الدالية التابعة لمنطقة الجبلة. درست الابتدائية والإعدادية بالدالية، ودرست الثانوية والجامعة بمدينة اللاذقية جامعة تشرين. تخرجت 1985 من كلية العلوم بشعبة الكيمياء الحيوية. عام 1987 اعتقلت بتهمة الانتماء لحزب العمل الشيوعي، وطلعت من السجن 1997 يعني بعد 10 سنوات. ب 1970 اللي عمله حافظ أسد بالضبط هو يبسوا للمجتمع. كان هدفه الأساسي حافظ أسد هو فقط إنه كيف بدي أحافظ على هي السلطة. لازم ينهي الحياة السياسية بالبلد، لازم ينهي المجتمع، منظمات المجتمع المدني والحياة المدنية بالمجتمع، لازم يعيد المجتمع لحقله الطائفي والعشائري، كل التقسيمات ما قبل الدولة، ولازم تنهار الدولة. بصفي المجتمع كثير ضعيف وهش، ببني مؤسسات أمنية ضخمة تستطيع تحكم السيطرة على المجتمع، وفعلا هذا اللي صار. نحن اجينا بزمن كان الخوف عم يشل المجتمع السوري، ودفعنا ثمن هذا الخوف كلنا. أنا كنت بعثي مثل ما كل السوريين كانوا بعثيين. بعام 1979 أنا دخلت على الجامعة، كنت بعثي بالجامعة. بصيف كنت مخلص السنة الأولى، طبعا عم بفهم أنا يعني، والبحث بالنسبة لي إشكال صار انتماء يعني مشكوك فيه. بصيف ال80 بتعرض يعني لحادثة كانت كتير بالنسبة لي كاشفة لسوريا. بصيف 80 بيستدعينا أحد الأعضاء من فرع اللاذقية تبع الحزب، وبيقول لي إنه يعني بدي أروح أنا وياك لمحل وبدنا يعني نلتقى مع شخص مهم يعني أو هيك شيء. كانت أيام الإخوان المسلمين وأحداث الإخوان المسلمين، كانت سوريا يعني عم تغلي بهذيك الفترة. فبتفاجأ إنه المشوار هو على الشام على دمشق يعني، وبتفاجأ إنه هو على قطعة عسكرية اللي هي لواء 40 تبع اللي كان عم بيقوده معين ناصيف. وبتفاجأ إنه الشخصية اللي راح التقي فيها هي رفعت الأسد. وبتفاجأ إنه رفعت الأسد هو بصدد تشكيل تنظيم طائفي علوي داخل الدولة. هدول الأشخاص بده يشكلون يستلموا مفاصل أساسية بالدولة، بحيث إنه بلحظة من اللحظات لما هو بده ينقلب يكون أو هو بده يستلم السلطة بكل مفاصل الدولة، هو مستلم هذا الموضوع. أنا رجعت من هذا الاجتماع وأنا عندي قناعة إنه هذا النظام بده يدمر لسوريا. وبجوز تتفاجئي أنا ب 1980 أنا يمكن كنت من الحماقة إنه رحت قدمت طلب انسحاب من حزب البعث. قلت لهم أنا ما فيني أبقى بهذا الحزب. بقيت سنة كاملة كل يوم خميس كانت تيجي محقق من الأمن السياسي يطلبني على الجامعة يسألني ليش تركت البعث. بحثت على حزب العمل شوي ولقيته، وصار لي علاقة معه الحكي تقريبا ب 83. كان بالعمر بهذيك الفترة أنا 22 سنة.
يعني 22 سنة عندي كتلة من الحماسة إنه شوف أقل فعل هو عمل بطولي خارق يعني. يعني أنا بتذكر لما كنت أنزل وزع بيان مثلا بشوارع اللاذقية، بس خلص توزيع بحس إنه أنا مشيت كيلومتر باتجاه سوريا اللي بحلم فيها. هلا ب 87 صار في انكشاف تنظيمي وصار عم تشتغل، طبعا استنفرت كل اجهزه الامن السوريه ب 87 لتصفيه حزب العمل الشيوعي، فطلعوا على الضيعه قالوا لهم لا هذا ساكن باللاذقيه، ونزلوا واحد من الضيعه قالوا له نحن رفقاته جايين من الشام وبدنا نزوره، اهله من الضيعه ليدلهم على بيتي. ولما وصل هذا الشخص قبل بيتي بشي حوالي 100 متر قال له هنيك والبيت هنيك، قالوا لي يلا نزور رجع على اساس يرجعوه. حس هذا الزلمه انه هو جاب المخابرات على بيتي. ما بتتخيلي قديش هذا الزلمه لما طلعت من السجن قديش بكي. كانت يعني تقريبا الساعه شي 9 الصبح. نحن بيتنا كثير باللاذقية متواضع، يعني بيت عربي. قاعد انا وامي عم نفطر الصبح، فجأة ولا في واحد فوق راسي قال لي انت بسام يوسف؟ قلت له ايه؟ قال لي عايزين 5 دقايق بالفرع. امي وقفت، ما فيها تحكي، عم تبكي ولا كلمة. ام ما بتحكي ولا كلمة، واقفة بصمت بتبكي. اعتقلتني شعبة المخابرات العسكرية فرع المخابرات باللاذقية، فاللي قاعد من جهة مفتوح الباب الثاني حط اجره دفشني، شرحني من الاتجاه الثاني من السيارة. كان فرع محبة معتقلين، وكانت اللاذقية كلها عم بتضج. كان في مقدم اسمه عبد المحسن هلال، هو اللي عم بيقود التحقيق بفرع اللاذقية. فأنا لما وصلت كان عبد المحسن هلال عم بيضب أغراضه إنه خلصت المهمة، ما ضل في حدا، الحملة خلصت يعني. لكن جماعة اللاذقية إنه شو يعني عبد المحسن هلال أشطر منا يعني؟ بيعذب أحسن منا؟ لا. بلشت باللاذقية حملة التعذيب. أنا بتذكر إنه وكاتبة يعني إنه واحد كان يجلدني بس لأنه أنا من ضيعة جنب ضيعته، إنه بدي انحسب أنا، إنه أنت بدك تطلع ضد الرئيس. كان هذا الموضوع كثير يستفزهم، إنه بيقبلوا معنا الطوائف الثانية إيه يطلعوا يا أخي بنفهم، أما أنتوا يا كلاب عم تطلعوا ضد الرئيس. فكان بدهم مني الأشخاص اللي كانوا أنا أعطيهم اللي مسجل عندهم إنه أنا كنت أعطيهم الجريدة. طبعا كشفت السجل انه فلان اسم الحركي كذا كان يعطي جريده ل3 او ل4. هي كانت تقريبا مصدر التعذيب الاساسي. باحد الجولات طبعا بيشلحونا ثيابنا بنضل بس بالكيلوت وبلش تعذيب. بين طبعا تعذيب الكبل الرباعي هو الكبل تبع يعني بجوز الناس ما تعرف شو هو الكبل الرباعي. الكبل الرباعي هو سلك نحاس بتمر فيه الكهرباء، بس هو قطره شي 1.5 سنت، بيجيبوه شي حوالي 1.5 متر، بيطووه بصفي 2، بعدين بيطوه طوي تاني بصفي 4، فبتعدلي انت 4 اسلاك نحاس بقطر 1.5 بلشوا يضربوا فيها. هذا الكبل عنده قدرة هائلة على تمزيق الجسد. بأحد جولات التعذيب كثير ضربوني بالكبل الرباعي، كان جسمي يكون كثير هيك يعني منظره كثير
فانا بالارض وطميشه على وشي. واخذيه هن بياخذوا استراحات يعني. في واحد من المخابرات ما بعرف، انا شايفه انا حاط طميشه عم يحكي هو ورفيقه، فبيجي واحد اهلين فلان هيك بسمع بالحديث، بده يوقف بيحط اجره على راسي مثل ما انت بتحطيها هيك تسنديها على شغلي، بحط بوطه على راسي ويوقف يحكي مع رفقاته. بقيت باللاذقية تقريبا شي 16 17 يوم، بعدين نقلوني على فرع فلسطين. بفرع فلسطين يعني بيعذبوا بآليات أكثر تقنية من فرع اللاذقية. فرع اللاذقية أكثر همجية يعني. بأحد جولات التعذيب فنحن طبيعي كلنا مثل هلا بتقولي انت مثلا بتكوني بمحنه ما بتقولي يا امي يا الله نحن كل ضيعه بتتبع على جد واحد، لنا جد واحد اسمه عبد الله، فكلنا بس اي واحد من الداليه بس يوقع بمشكله نفسيه بيقول يا جدي عبد الله الدالي. فانا لما ضربني تعذيب شديد عم بقول ضربني ضرب كبري كثير كان قوي، فقلت يا جدي عبد الله الدالي، بس وقف التعذيب علي انا. فجأة بإيدي بتمتد على وشي بيشيل هذا الطميش عن وشي هيك، قال لي مين انت؟ فبالفعل ممنوع نحكي اسمائنا، سكتت. قال لي انت بسام؟ 9 سنوات بالمدرسه بنفس الصف. يعني بلش يسب، ليش اجيت لهون؟ قلت له انت ليش اجيت لهون؟ هذا اللي عمله النظام بهذا المجتمع السوري. خلصت انا، بقيت 5 ايام بغرفه التحقيق وبعدين نزلوني على المهاجر تحت الارض. اخذني السجان من الغرفه، نزلني بتنزلي يمكن 16 درجه سجن تحت يعني. فتح ضرب على الباب، فتحوا له باب، واحد من جوا فتح باب السجن قال له استلمه وسكر، طلع الباب، السجن هو تحت. اخذني هذا السجان اللي هو جوا موجود ضمن السجن، فتح باب احد المهاجر ودفشني لجوا. قال لي طبعا على الباب شال طميشه وفك الكلبشه عن هي ودفشني بالمهجع جوا وسكر الباب، ما في شيء. نزلت بنظري شوي هيك لتحت، مساحه ضيقه اللي هي 4 ب4 امتار، 53 راس مصفوفه جنب بعض، صاروا 54 راس. بطلع آزار أو يعني حولوني من فرع فلسطين لفرع التحقيق. بفرع التحقيق بقيت شي 5 أيام، بعدين إلى صيدنايا. فلما وصلنا إحنا على صيدنايا أنا حياتي انتهت يعني خارج هذا القوقعة اللي أنا عم أعيش فيها، وبالتالي بدي استجلب كل عناصر الحياة الممكنة لحتى داخل هي القوقعة اللي أنا عايش فيها بالسجن. فهون بتبلش تنشأ أحاديث والعلاقات والصداقات، بنبلش نصنع الأشياء، بنبلش نرتب زوايانا اللي عايشين فيها بطريقة بتوحي شيء بالخارج. يعني مثلا ممكن نعمل نرسم زهرة ونحطها على الحيط، ممكن نعمل ما يشبه الخزانة الصغيرة على أساس أنها خزانة. بالسجن عملت أول محاولة لي إني أطبع إنه نعمل مجلة لنا. عملنا مجلة كنا نكتبها بالإيد، كنا نعمل دفاتر على إيدنا. طبعا كنا نعمل الدفاتر بهدفين، إنه نحن نكتب عليها اللي بدنا إياه، والشغلة الثانية إنه كنا نهرب فيها رسائل للأهل. سجن ما هو له إيقاع واحد، سجن كتير متبدل، كتير بيفعل بالروح، ممكن واحد آخر شيء يفصل كمان. كان لازم يفصل. أنا بقى اللي فصموا هن الأكثر قدرة على هن أكثر إنسانية. السوي بهيك بشاعة لازم يفصل. أمي اسمها أم بسام. علاقة الابن البكر مع الأم بتكون كتير خاصة، بتكون كتير عميقة، وأنا علاقتي بأمي فعلا كانت كتير يعني فكان دائما هي الحاضر الأساس بكل وجودي بالسجن. بتعرفي إنه أنا كنت أتعلم أطبخ بالسجن والله، بس مشان لما أطلع ما بدي أخلي أمي تطبخ.
بتذكر بال 87 انه الامهات رتبوا الموضوع انه يتوجهوا للقصر، بده يعرفوا شو مصير ابنائهم، وبيطلعوا على الشام وبيجتمعوا كلهم منطقه وبيروحوا باتجاه القصر. امي برجع كانت عم تبكي لانه الضابط اللي قابلهم وما خلاهم يوصلوا لعند حافظ اسد قال لهم بكل وقاحه انه ما بتستحوا جايين تطالبوا بجواسيس لاسرائيل. كان النظام بده ما بس يسحق ارواح السجناء، كان يسحق ارواح اهاليهم. العذاب اللي تعذبوه اهلنا كان اقسى علينا من عذابنا. الزيارة هي يعني فيها جانب كتير كويس إن الواحد بيتواصل مع الخارج، بس فيها جانب محبط، في جانب أليم، لأنه أنت عم تشوفي أهلك اللي عم تشوف واحد أهله اللي عم بيعانوا اللي عم بيعذبوا. بينقلوا لك هن قديش كان المجتمع أيضا ظالم مع أهالينا، مو بس السلطة، وتحديدا بالبيئات الموالية للنظام. أخذت زيارة لأمي، إجت فعلا يعني كانت كتير مزعوجة، قالت لي أنا ما عاد فيني شيء. قلت لها خلص ما عاد شيء، أنا راح أطلع لعندك. تأخرت هذيك الزيارة اللي بعدها الثانية، تأخرت شي 4 شهور ما إجت. يوم من الأيام حدا من إدارة السجن بعيط لواحد لرئيس الجناح بيقول له خيو ما بعرف كيف بدي أخبره بسام، أنا توفت أمه وأهله رح يجوا زيارة بكرة، بدكم تخبروه قبل ما يجوا أهله زيارة. ففجأة هذا السجن، هذا الجناح يعني، نحن حوالي شي 160 واحد كنا بهذا الجناح بعد فترة هي، ضجة وناس عم تفوت وتطلع مهاجر وكذا. فجأة بصفي في مثل شيء عم بخف الصوت شوي عن جهاف اشياء، فبلشوا الشباب يتهامسوا توفت امه بسام، توفت امه بسام. بلش الخبر يمشي مثل موجة هيك، فجأة بصفي المهجع الجناح كله هيك في صمت. بعد شوي بيجي عندي صديق يعني موجود بألمانيا اسمه مروان العلي، قال لي أنا أمي مريضة. قلت له إيه؟ الله يشفيها، يعني في شيء يعني أنا هيك نحن بالسجن مشحونين عاطفيا. قال لي بأي خبر بأي لحظة ممكن يجيني خبر موتها؟ قلت له مروان قل لي في شيء عن أمك عن أهلك عن كذا؟ أنا متوقع هيك. قال لي لا بس يعني اليوم جاء خبر إنه أمك توفت. أنا بقيت شي 5 دقايق ما عم بفهم، عم ببكي أحيانا بس ما عم بستوعب. قمت خلاص فتحت الستارة وطلعت، كل المهجر كل الجناح 160 واحد واقفين ناطريني على الباب متجمعين. بيوم 25/11 أنا بكون أكملت 10 سنوات، بده ياخذوني من سجن صيدنايا وبده يعيدوني للفرع اللي اعتقلني اللي هو فرع فلسطين. طلعت من فرع فلسطين إخلاء سبيل ب 22/12. أنا هربت، يعني كيف هربت؟ إنه بدي أبعد عن هذا الفرع أحسن ما يرجعوني. فطلعت بأول سيارة بأول سرفيس يعني، قلت له اللي قاعد جنبي هذا السرفيس لوين رايح؟ قال لي رايح على اليرموك، على مخيم اليرموك. سكتت، فما بدي بين انا غبي كثير. قلت له هلا اليرموك قريبه من الصالحيه، شي حد الصالحيه؟ هذا عصب، قال لي يا اخي شو جاب الصالحيه على اليرموك؟ قل لي وين رايح انت؟ قلت له لك يا اخي انا والله ما بعرف وين رايح، انا طالع من السجن الي 10 سنين، بدي طلعت بهذا السرفيس بدي ابعد عن الفرع. فقال لي يا اخي هذا رايح على مخيم اليرموك، انت بعد وين بدك تروح بعد؟ قلت له بده على اللاذقيه. قال لي خلص ولا يهمك. بلشنا نحكي، أنا بكتشف بعد شي 5 دقايق أنا إنه كل السرفيس عم يستمع لنا، وكلهم الحمد لله على سلامتك يا أخي، وإذا بدك مصاري أماني. طلعت هيك هذا هدول السوريين واللهجة الفلسطينية وهيك شي، بتحسي شي شغل. المهم نزلت من السرفيس ونزلت بالمخيم أنا مشان والله العظيم بصدفة هائلة بنته لصديقي فضل السقال تطلع قدامي، هي ما بتعرفني بحياتها ما شايفتني، بتول هي أنا بعرفها. اجت لعندها قلت لها مرحبا، طلعت البنت مين هذا؟ قالت لي أهلين. قلت لها أنت بتول؟ قالت لي إيه. مين أنت؟ قلت لها أنا عمو بسام، طلعت من السجن اليوم.
فالبنت تركتني ورقدت. فراح جابت أمها ومشيت. ثاني يوم رحت عند رفيقي، وقبل ما أطلع العادية زرت 3 أمهات لشباب رفقاتي صاروا بالسجن. يعني شفت شيء من أمي يعني. طلعت على الضيعة، ما طلعت على خبر أمي لأنه حسيت إنه بدي أعمل مشكلة، إنه أنا واصل والناس ناطريني وكذا، أحمل حالي وأطلع على القبر. يعني حولت لهم كل المسار الدرامي. فقلت لهم نزلت على البيت. أنا بيتنا تحت الطريق وأنا عم بزر على الدراج. هذا البيت اللي أنا كتير اشتقت له ما بيعني لي شيء على الإطلاق أبدا. هذا البيت ما هو جزء مني ولا من ذاكرتي ولا شيء، بس لأنه أمي مو موجودة. بعد فترة من الزمن بلشت أحس إنه السجن أدفى، لأنه النظام ما بيسمح بس يطلع من السجن، النظام بيحاصره حتى برا. يعني ممنوع تشتغل، ممنوع تسافر، ممنوع تتزوج، ممنوع. اشتغلت كل شيء، اشتغلت دهان، اشتغلت بيع ثياب، اشتغلت أي شغل يشتغلوا، لأنه أنا ما فيني أعمل. هذا كان كثير معاناة قاسية. بال2000 ومتوفى حافظ الأسد، يعني كثير كبر الأمل جواتي. كان عندي أمل إنه يعني أنا عشت هذيك اللحظة يعني بفرح حقيقي عن جد. يعني كنت متوقع إنه يعني هو ما يصير شيء تغيير كبير، بس يعني لازم نحط سوريا على سكة التغيير. للأسف هذا النظام خلص، بالعكس صار على الأسوأ. لما صارت الدرعا كثير يعني كان بالنسبة لي هلا الهدية ما كثير طولت بعد الدرعا. الهدية ب25 30 نزلت. بتحكي معي اختي كانت بالضيعة بتقول لي شو صاير بالهدية؟ قلت لها أنا بالبيت. قلت لها ما صاير شيء. قالت لي يا أخي شو ما صاير شيء؟ عم بيحكوا إنه مسكر الطرقات وكذا. وقفت تاكسي قلت له بدي أزور على الشيخ ظاهر. فمشي زلمة شوي بده يطلني على الشارع الرئيسي. بالشارع الرئيسي كانت جحافل الشبيحة نازلة من الجبل باتجاه الشيخ ظاهر، مسكرين الطريق بالكامل ونازلين باستباحة حقيقية ما بتقولي فيه، استباحة طائفية. مش طائفي، نازلين جماعة الخرداحة هيك بالسيارات وطالعين من شبابيك السيارات نازلين يسحقوا المظاهرة اللي طالعة بالمدينة. فتت بين المتظاهرين عم يهتفوا هذول. أنا حاولت أهتف ما يطلع صوتي، حاول ما يطلع، دموعي تنزل. هذا الفعل أنا يعني مثل كأني أنا بحلم. لك يا أخي بدي يطلع صوتي ما يطلع كتير خافت هيك ويطلع. وما بعرف شو الأحاسيس اللي جواتي، إنه في شيء عم بيصير. آخر شيء طلع صوتي، بس طلع لصوت شخص ما بعرفه أنا. كل صرخة صرخناها شال جزء من هذا الخوف. الشعب السوري ما عم يخاف. يعني بالأسف أثبتت هي الثورة إنه نحن كنا ناس يعني أبناء وهم نظري عايشينه. لما إجا الواقع لحتى قلنا تفضلوا طلعنا عاجزين. كثير ناس انزاحت باتجاه النظام، شيء بيأسي يعني كثير بيأسي. يعني النظام من بدايات الأحداث البلادية دفع باتجاه الطائفية. شو صار بهذا الجو؟ ما عاد فيك تحكي أنت بمنطق سياسي. خلاص دفعت البلد باتجاه حالة طائفية. ما بيعرفوا إنه هذا النظام، ما بيعرفوا إنه نضال جنود اللي كثير السوريين بيسمعوا قصته واللي انقتل بانياس، واللي النظام ضل على التلفزيون السوري ما في
إلا الحكي إنه نضال جنود ضربوه. نعم في ناس ضربوه بسكاكين وكذا والى آخره، لكن نضال جنود وصل على مفرزة الأمن وحكى مع أهله، قال لهم ضربوني نعم وأنا جريح بس أنا وصلت على مفرزة الأمن. كيف تسلم نضال جنود لأهله مقطع؟ بيطلع فيديو من سجن، واحد مسجون عنصر مخابرات عم بدعس على واحد وعم بيقول مين ربك ولا قل بشار الأسد ربي. طيب لما بيطلع لعند الناس مين طلعوا لهذا الفيديو؟ طلعوا عنصر مخابرات. والله في الحيوان في عالم، اسألوا في عالم في عالم هون امر من العروس قل لا اله الا بشر. هذا النظام كان بده اياها طائفيه، ما بينتصر عليها الا اذا صارت طائفيه. العلويين راحوا على الطائفيه، والسنه راحوا على الطائفيه، والمسيحيين راحوا على الطائفيه. للاسف هذا النظام هيك بده، لهون دفعكم. يفهموا الناس، يفهموا العلويين انه السنه ما لنا دواعش، ما انتم السنه عايشين معهم طول حياتكم. يفهموا كمان السنه مو العلويين كلهم شبيحه وكلهم من بيت الاسد، لا. بدنا مكاشفه حقيقيه بالوطن، بدنا نحط ايدنا على الجرح كلنا، نحكي وجعنا وبدنا نحكي فلان وفلان، وبدنا محاسبه. لازم في اشخاص يتحملوا مسؤوليه الجرائم اللي ارتكبوها. في دم كثير بسوريا، لازم يتحملوا مسؤوليته. الكتابة هي بتخفف من ضغط هذا الألم اللي جواتك على الشخص، يعني أول شيء. شغلة ثانية أنا برأيي لازم كثير ناس يعني تفهم، يعني الأجيال اللي إجت هلا، في كثير هلا اللي من سجن لهلا، أنا مفترض سجننا من الثمانينات لهلا، صارت الناس عمرها فوق ال 25 و 30 سنة. هذا الجيل هو اللي بده يشكل سوريا. أنا برأيي إحنا مطالبين نحكي له على أي، نحكي له إنه شو عملنا أو كيف كانت سوريا. هذا كانت سوريا هيك. هلا أنا ليش سميت الكتاب حجر الذاكرة؟ لأنه بالسجن أنت يعني أنا شبهت حالي بالسجن. هذا اللي طلعوه على منصة الشنق، في حبل حول رقبته وهو واقف على حجر، فإذا فلتت الحجر من تحته راح هذا الحبل يلتف رح يموت. هذا الحجر هو الذاكرة. فأنا ما كان ينقذنا بالسجن إلا ذاكرتنا. الذاكرة السورية ذاكرة الفواجع حقيقة، لكن نحن بحاجتها. نحن ما فينا ننشئ وطن إلا من هذا الألم. نحن السوريين بس يروح هذا النظام، بس تسقط هي العصابة، ما فيها هي. أنا برأيي السوريين بده يبكوا كتير. ما فينا نعيش بلا أمل، خصوصا انه سوريا بلد كبير، يعني قصدي مو كبير مساحه، كبير بالتاريخ. مروا عليه كثير محن، يعني مرت عليه اكثر من هدول. طلع سوريا بتطلع قولي الله تطلع.